بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ازيكم يا ناس؟ كيف حالكم؟ ان شاء الله طيبين. اليوم ان شاء الله حجرب معاكم النعيمية او الروب الاحمر. زي ما شايفين طوى فيها زيت، نزلت عليها البصلة عشان يتحمر، وهنا تحمر معايا البصلة. بنزل زيت البصلة في حلة طبعا، وبنزل عليه معجون الطماطم تحريكة سريعة. وزي ما عارفين ملاح النعيمية ده يعني عند الناس، في ناس بيعملوا بلحمة المفرومة، وناس بيحطوا كمية من البهارات، وناس يعملوا الويكة. المهم انا هعمله معاكم بطريقتي اللي انا بعمل بيها. معجون الطماطم حركته في الزيت، نزلت عليه شوية من الكزبرة المسحونة وكم كسرة من القرفة الحب، فقط دي البهارات اللي بستخدمها في ملاح النعيمية. في الخلاط نزلت طماطمتين وعليهم البصلة المحمرة وشوية من الموية، ونزلتهم على معجون الطماطم، وبخليهم على نار هادئة خالص عشان يتسوى معانا معجون الطماطم والطماطم. وهنا شايفين بدأ يتسبك معانا شوية شوية، بس تخلص الروة دي وبيكون شايفين الغوام، تخلص الروة بيكون يتسبك معانا. وفي الجك الخلاط عندي لبن المراعي، بنزل كمية مناسبة، طبعا بتنزل على حسب كمية الملاح اللي عايزينه. 3 معالق من الدكوة، نزلت اللبن او الروب، 3 معالق من الدكوة او زبدة الفول السوداني، 3 معالق من الدقيق، معلقة واحدة من سكر، ومعلقة واحدة ملح ليمون. وبخلط الكلام ده كله مع بعض، وبجي هنا للصلصة حقتنا شايفين بنزل فيها الملح. وفي المرحلة دي ممكن تحطوا الماجي، انا ما خطيت الماجي. يتسبك معانا طوالي، بنزل عليه الخليط اللي انا خلطته، وبحركهم على نار متوسطة الى هادئة. طبعا ما بتخلي النار عالية، بيستمر في التحريك عشان ما يتكتل معايا الدقيق ويمسك في على الحلة وكده. فبقوم بستمر في التحريك الى ان يصل معاي مرحلة الغليان. يعني انت بتحركي تصبري بس لحد ما يوصل معاك مرحلة الغليان، على طول بتخليه على نار هادئة عشان يطلع الوش. وبعد التحريك الطويل ده اكيد ما فيني احرك تاني العصير، فجبت الجك الخلاطة ونزلت عليه سكر وشوية من عصير البرتقال السائل والموية، ونزلتهم على طول في الجك وخلطتهم طبعا، ونزلتهم في الجك، وريحني من التحريك اليدوي لتذويب السكر. وهنا زي ما شايفين الملح بدأ يطلع الوش، وهنا خلاص خطينا العصيدة والمغرب خلاص هيأذن. لو أول مرة بتشوفوني يا ريت تدعموني بالاشتراك واللايك والشير إذا عجبكم الفيديو، وإن شاء الله يا رب يعجبكم. نصلي على النبي يا جماعة، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. شوفوا الشورتات أنا بنزل لكم مقاطع فيها فضل الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم، وبالعافية علينا وعليكم.